نيمار او محمد صلاح؟ نيمار. نيمار، بطبيعة الحال نيمار، متفق معك اختي، كملي. نيمار او رونالدينيو؟ نيمار. نيمار احسن من رونالدينيو. واش غادي نقول لك؟ شو تقدر تكون ما تفرجاتش في رونالدينيو، ما عارفاش شكون هو رونالدينيو اصلا. المهم رايك يحترم، كملي. نيمار او زيدان؟ نيمار بالنسبة لي. نيمار احسن من زيدان. زيدان جايب كاس العالم، الكره الذهبيه، ال Champions League. تقدر تكون ما تفرجاتش في زيدان، ما كتعرفش زيدان. رايك يا اختي نقدروا نقولوا يحترم، كملي. نيمار او انيستا؟ نيمار. رايك كمل غير كمل ودير. نيمار او كريستيانو؟ نيمار. هادي لا. نيمار هادي أحسن من لا. كريستيانو. هادي لا. اختي كوزينتك. كوزينتك اختي، كيفاش نيمار احسن من كريستيانو؟ واش نديه درتي ولا ما واش هكا كيبان لك ال plan؟ السلام عليكم دراري، كي داير؟ بخير. المهم رجعنا اليوم عاوتاني في سلسلة جديدة كما العادة، كاينه معنا الحلقة الرابعة ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم الهضره، ديروا داك like، زيدوا الصوت وندخلوا نتفرجوا. يا اختي وعندك مزوق كاع. Yes, this is gift. ويلي حاط الطاجين في البيت. No طاجينو à la cuisine. طاجين كطيب فيه بطاطا، زيتون ودجاج. هو راه ماشي قوري، هو راه ماشي قوري، ولكن والله لا لا الا شوهتي بينا والله. كون اسكتي راه اسكتي والله. طيب من كون كان كاع قوري، هذا راه باينه. فهمتي؟ الفلوس هذه الوحيدة اللي نطقتيها بالمغرب. الله يتبعك البلا، كدير فيه فلوس. Yes, I put money inside. طاجين. إيه، حنا نشريو الطاجين نلوحو تحت لبابو وحطو بيت ناس دير فيه فلوس. ودابا هذا شرحي ليه الطاجين راه كنطيبو فيه بطاطا والزيتون، راه ما كنديروش فيه no قليشه، no قليشه. طاجينو قليشه نديرو فيها فلوسو، طاجينو نديرو فيه الدجاجو. ماشي الضحك اخر نقليش. قليش قليش قلي قليش يعني قليش. عندو la carte. Italy, Italy, Italy. Bella ciao, bella ciao. Ciao bella ciao bella bella ciao bella bella. Welcome بني ملال، welcome. Oh, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. كسكس le طاجين ولو رفيس. Oh, mamma بسطيلة. mia. Oui, قسما بربي لا جوج المرات شفت هذا الفيديو، قسما I بالله love. ما فشلت بالضحك، قسما بالله. باش مرتك تخدم؟ لا لا، oh no، never. واخا يقول لها خدمي، والله ما نخدم. وما تخدميش، غتريحي تخدمي في الدار. صافي. اش غدير في الدار؟ غنطيب. طيب، تجمع الدار ولي اشوفي ولادي خاصهم يكونوا احسن ولاد في الدرب. ضروري. اما النقطة ديال الخنونه ما نشوفهاش فيهم. والو ما يكونش والو. مخنن. فقيه جا الناس. بزاف. ولا كيضحك. حتى انا اشوف انا الحوايج على ما تضربيش لهم تخميمه، الروايح من الصغر يكون كيتريح، تيطلع بحال بواه. مش نوريك الروايح دابا، صافي واعر، تيطلع حلوة. ولدي بعدا نشوفو شي حاجه، فهمتي؟ ماشي كاينين دوك الولاد تزوج خاف الزنقة خروق مدلين وكيجريو، لا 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 لا. اولدي غيكون la classe، صافي. Classe، sport. Classe. شقشق شقشق بحال الفقيه. اودي راه هاد الحماس راه دا يشدنا في الاول كاملين، ولكن عا ملي كتشلق مك الحياة تتولي حاجة اخرى. ولكن الصراحة الله يرزقنا شي بنت بحال هادي، يعني دابا الا ما كانش كتكذب، الله يرزقنا شي بنت بحال هادي، بنت الناس. الله عليك في والديك، خصوصا الدراري ديالك. المهم هادشي هو اللي بغات الحياة صراحة، ما كاينش شي حاجة أحسن من الزوجة الصالحة، كذب عليكم الكذاب. وراء كل رجل عظيم امرأة. ومين وراء كل امرأة عظيمة؟ والله اللي أنا شايفه ولا حدا. يا سلام. نفسها. خطيبك شو أخباره؟ كويس الحمد لله. مش وراكي انت لحالك عظيمة؟ لا مش هيك، بس انه انا عملت نفسي ماشي، هو شجعني ووقف معي وحنون وبحبني وانا بحبه طبعا، بس انا اللي عملت نفسي. ليه النكران تجاه الرجل؟ ليش بحبني وقدم لي وشجعني وسوالي وبحبني؟ ايه والله سيدي لابس، شفت بزاف ديال الفيديوهات فيهم الحقد، ماشي الحقد وانما كغرور، يعني العيالات بزاف فيهم الغرور اصاحبي. شفت واحد الفيديو اخر مشى واحد الدري تيسولهم قال لهم بغيتي تموتي انت ولا راجلك؟ غالبيا ديال النساء تيقولوا راه يموت هو، والرجال لا العكس. قسما بالله لا، واحد البوليس اللي كان فيه في ديك اللقطه ملي شفت هذاك الفيديو، الا لقيتو دابا والله سيدي تندوزو. الصديق ديالي شرا حولي صيفطو مع واحد مول الهوندا، هذاك مول الهوندا عاود يجيبو لهم الدار، داه لواحد الدار ديال المراه يتيمه ما عندهاش. جا للدار قال لها كيف جاكم الحولي؟ قالت له شمن حولي؟ هذه المراه ديالو. قالت له شمن حولي؟ قال لها الحولي راه صيفط. قالت له دير ما كنسمع الحولي حتى حاجه. الجيران اللي حدايا راه شراو قبها عندهم ها هما. عيط لسن هذاك مول الهوندا كيعرفو، قال له فين هو الحولي؟ قال له راه صيفطتو لك. قال له هدا هدا هدا، هودنا عند هذوك الجيران. قال لهم واش جاكم الحولي؟ قال له دي على الله يخلف على المحسنين. طلعنا عند المراه كيقول لها يا ودي شي الحولي ديالنا راه عند هاد الجيران هادو. المراه اش قالت له؟ قالت له يعطيونا الحولي ونقسموه معاهم في العيد، نقسموه معاهم. قال له والله داك الحولي لا دخل عليا، مشى باش يشري حولي. يلا جا واحد مول الكاميون عمر بالحواله، قال له واش كاين شي خرفان؟ قال له طلع. بدا كيقلب قلب، قال له عجبك؟ قال له اياه. قال له داه. قال له شحال؟ قال له والله لا تخلصت من عندك. قال له قول لي شنو السبب، واش حرضك عليا شي واحد؟ قال له لا. قال له قول لي اش السبب؟ قال له يا ودي حنا كنا جايين وقع عليا provision، حتى واحد ما وقعت له شي حاجه، وقلت اول واحد غادي يجي يتقدم من عندي الحولي غادي نعطيه له فابور، هو انت دابا دير حولي فابور. قال له انا راه صدقت الحولي عاد جيت نشري. السلام عليكم. الله العظيم انما الرزاق بيد الله سبحانه، تدبير الله والله حكيم، تدبير الله حكيم، سبحان الله. وخاصو يكون كيشد 15 K في الشهر نيت. تيجيك 15 K في الشهر نيت. لي 15 K؟ 15 K 15 مليون. 15 مليون في الشهر. واش 15 ولا 15؟ 15. انا راه عندي قلت لك 15. 15 ماشي 15، 15 مليون. Voilà 15 K. اييه صافي. عندي 3 critères. مزيان. ويكون sûr مسلم. هو مسلم موحالش غيبقى مسلم لا سمع هادشي. لا لا، اهم حاجه مسلم. لا لا لا، لا سمع هو هادشي هذا راه غي موحالش يبقى شاد الوضوء. ولكن انت انا راه فيا بزاف les qualités. بحال اش هاد les qualités اللي فيك؟ ظريفه. ظريفه اييه. بنت الناس. بنت الناس. قاريه. قاريه تالي. عندي bac plus 5، عندي master en finance. قرايه باش زينه. قاريه. وحاجه قلت لك 15 مليون. 15 مليون شكون هذا اختي اللي والله واخا تبقاي مع الفقيه 60 عام في ال live لا لقيتي 16 مليون قالت لي. المهم الدراري هكذا وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى الى عجبكم هذا الفيديو ديروا like، ما عجبكمش ديروا like ماشي مشكل، نطوروا في المحتوى ان شاء الله من هنا لقدام، ونتلاقاو في فيديو جاي. وما تنساوش كاين المعنى.